السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم إن شاء الله كيف ما شفتوا يوم بارد جدا ومتلج. فقت في الصباح قلت اليوم إن شاء الله نهار ديال الرفيسة. فهنايا غنتبل واحد الدجاجة وغنخليها في الثلاجة العشاء إن شاء الله. هنايا الدجاجة عندي مغسولة واجدة، يعني مغسولة بالماء والملحة والحامض إلى آخره. غنتبلها بشوية الملحة، شوية ديال الكركم، شوية ديال الفلفل الأسود، شوية ديال السكينجبير، ونصف ملعقة صغيرة ديال راس الحانوت. بغيت نوريكم هاد القراعي هادو ديال الزاج. كنشري أنا واحد النوع ديال الكونفيتور ما كتكونش مكتوبة فيه الماركة لا في الدجاجة لا في الغطاية، فوليت كنخليهم هكذا كنعمل فيهم العطرية، لأنني قلت مع راسي ما كاينلاش نرمي قراعي الدجاج باش ونمشي نشري قراعي دجاج آخرين باش نعمل فيهم العطرية، فوليت كنحتفظ بهم. نرجعوا للرفيسة ديالنا. هنايا شلطت واحد البصلة تكون كبيرة شوية، قطع صغيرة، وغنحك جوج ديال الفصوص ديال الثوم. هاد التتبيلة هادي غنخليو هاد الدجاجة هادي ترقد فيها على الأقل واحد 6 ديال الساعات، يعني ممكن نصاوبوها فحال اللي عملت أنا في الصباح باش طيبوها في العشية، أو في الليل إلا بغيتو طيبوها الغدا لغد ليه. غندهن هاد الدجاجة هادي مزيان بهاد الإقامة هادي أو التوابل، أيضًا بالبصل والثوم. غنحاول ندخّل ما بين الرجلين، وأيضًا تحت الجناوح، تحت الجلدة إلى آخره. بالنسبة للناس اللي بغاو يحيدوا الجلدة ممكن تحيدوها، أنا ما حيدتش هاد المرة هادي. غنغطي هاد الدجاجة وغنعملها في التلاجة على الأقل كيف ما قلت لكم 6 ديال الساعات باش تاخد الوقت ديالها الكافي باش تشرب الإقامة وترقد مزيان. بالنسبة للفطور بغيت نوجد شي حاجة تكون هكذا سخونة نشعل عليها الفران باش تسخن الدار، وأيضا تعطيها داك الريحة الزوينة ديال الطياب في الفران. هاد الحشوة هادي ديال التفاح، شوصون التفاح، كنت حضرتها معاكم ماشي مدة هادي، يعني تقريبا واحد جوج ديال الفيديوهات. ضفت نصف كأس ديال العصير. يستحسن استعمال عصير ديال التفاح أو أي عصير متوفر، إلا ما كانش العصير استعملوا الماء. ضفت 2 معالق كبار ديال النشا وحركت مزيان قبل ما نوضع هاد المقلة هادي فوق نار متوسطة مع التحريك حتى كتعقد مزيان هاد الحشوة هادي. هاد الحشوة هادي الأحسن فيها هي أنها ملي كتبرد كنعمرو بها الشوصون ما كتخرجش ما كتجراش، كتبقى لداخل مجموعة. هذه لا بات فويتي شريتها هكذا يعني جاهزة. كان عليا في الحقيقة نقطعها على 4 قطع متساوية، ولكن ما عرفت في هاديك اللحظة جاتني بحال إلا بغيت نعمل شوصون كبار ماشي صغيورين. غنوضع الحشوة فحال هاد الشكل هذا وغنسد عليها. كيف ما لاحظتوا هنايا عملت واحد الكمية كبيرة ديال الحشوة، ومع ذلك ما غاديش تفيض وتخرج من العجينة. هاد العجينة أيضًا هادي كنت عملت واحد الغلط أنني خرجتها من الثلاجة واحد المرة باش نستعملها ورديتها للثلاجة، لذلك كتشوفوها هكذا ما بقاش الفيوطاج ديالها مزيان، وحتى ملي غندخلها للفران غطيب ما غاتجيش زوينة بزاف في المنظر، واخا في المذاق جات لذيذة. غندهنها بشوية ديال البيض مخلط مع الح قطرات من الخل. غنفلّحها فحال هاد الطريقة هادي. الفران عندي مشعول على درجة حرارة 200 أو 400 فرنهايت. غنخليهم يطيبوا تقريبا واحد 15 دقيقة مع المراقبة طبعًا. نرجعوا للرفيسة ديالنا. عندي هنايا تقريبا غنستعمل واحد الحفينة صغيرة ديال الحلبة اللي غنعملها تسلق في الماء باش تحيد داك المرورة وداك الجهد ديالها. وأيضا عندي العدس رقدته في الماء بارد
على الأقل واحد الساعة قبل ما نطيبوه. بالنسبة للعجين ديال التريد أو المسمن ديال الرفيسة، غنعملو في العجانة، ممكن تستعملو القصعة عادي تعجنو بيدكم. عندي هنايا واحد الكيلو ديال الدقيق الممتاز الأبيض، وتقريبا 300 غرام ديال الفينو أو دقيق السميد الناعم. غنضيف واحد ملعقة صغيرة ديال الملح، وغنضيف أيضا راس المعلقة ديال الخميرة. غنضيف الماء ونحرك بالمعلقة الخشبية قبل ما نشعل العجانة باش ما يطيرش عليا داك الماء وداك الطحين. غنعمل العجانة تعجن هاد العجينة هادي ونضيف الماء بشوية بشوية. واخا هاد العجانة هادي ماشي طوب بزاف، يعني بالنسبة للكميات الكبيرة ديال العجين ما كتعجنش مزيان، ولكن أنا عملت بزاف واقيلا، يعني تجاوزت الحد المخصص. المهم كنعجنو مزيان هاديك العجينة حتى كتولي طرية مطاطية ورطبة، ولكن ماشي بزاف، يعني ماشي فحال العجينة ديال الرغايف، عفوا فحال العجينة ديال المسمن. عفوا، البرد الصوت ديالي كيغلبني شي بعض المرات. هنايا من بعد ما تعجنات العجينة مزيان غندهنو القصعة بشوية ديال الزيت، وغنعملو كويرات صغيرة بحال هاد الشكل هذا، يعني بحال المسمن العادي. غندهنوه بشوية ديال الزيت النباتي. غادي نغطيوه ونخليوه يرتاح تقريبا واحد نصف ساعة. الا كنتو غتخليوه اكثر من نصف ساعة ما تعملوش فيه الخميرة. نبداو في الطياب ديال الدجاج ديالنا. هنايا ضفت تقريبا نصف كوب ديال زيت الزيتون، ضروري زيت الزيتون، ما نعملوش الزيت النباتية. وغنضيفو الدجاجة ديالنا، وما نساوش نضيفو القطع ديال البصل والتوابل اللي كتبقى في التتبيلة. غنقليو هاد الدجاجة هادي مزيان تقريبا شي نص ساعة على نار متوسطة، مع التحريك نقليوها من جهة الصدر والجهة ديال الظهر مزيان. أنا هاد الدجاجة هادي كنت غنقطعها وقلت بلاش، هي ملي غادي طيب أصلا غادي تقطع بوحديتها، فما غنحمرها ما والو، يعني ماشي شي بسطيلة بريستيج ولا غير بسطيلة عادية ديال دائما. ضفت هنايا 2 حبات كبار ديال البصل على جناوح، يعني جناوح، وتقريبا 3 ديال الفصوص ديال الثوم كبار. ضفت تقريبا زلافة صغيرة ديال العدس، واحد الحفينة صغيرة ديال الحلبة، وغنضيف الماء حتى تغطى هذيك الدجاجة. وغنشارك معكم هنايا واحد الحيلة تعلمتها بوحديتي، كنستعملها بالنسبة للرفيسة وأيضا بالنسبة للكسكس. هي فيما نضيفو الماء ونضيفو التوابل، لأن الماء بوحدو غادي يبسل لنا الماكلة. فهنايا ضفت تقريبا واحد نصف ملعقة صغيرة من سكينجبير، الكركم، الفلفل الأسود، وأيضا شوية ديال راس الحانوت باش هداك المرق كنتبلوه ما يبقاش غير الماء بوحدو، باش ما يجيناش هاد المرق هذا باسل. غنضيف ملعقة صغيرة ديال السمن. غنحرك باش هاديك التوابل تذوب في هداك الماء، وغنغطي الطنجرة، يعني ما غنسدش على الكوكوط، غير غنغطي شوية، غنخليها منفسة شوية، وغنخلي هداك الدجاج يطيب على خاطرو مع التحريك طبعا والمراقبة. هنايا غنبداو في الطياب ديال التريد ديالنا أو المسمن ديال الرفيسة. غندهنو سطح العمل بشوية ديال الزيت النباتية، وغنطلقو هاد الكويرات ديال العجين حتى كتولي شفافة. نحاولوا ما نقطعوش العجينة، ولكن إلا تقطعات ماشي مشكل. هنايا عندي أنا المقلة صغيرة، فالعجينة كتجيني شوية معوجة، ولكن معليش ملي غنقطعوها غتقاد. كنوضع القطعة الأولى وكنخليها حتى كطيب، كنقلبها طبعا، كندهنو بشوية ديال الزيت أيضا من الجهتين، وكنوضعو القطعة ديال العجين فوق الأولى. غادي نقلبوها قبل ما نضيفو القطعة الثانية، وكنستمروا فحال هاد الشكل هذا حتى كنكونوا تقريبا واحد 10 إلى 12 إلى المهم على حسب
على حسب اللي بغيتو نتوما، 10 ديال المسمنات بحال هكدا وصافي كنحيدوهم ونعملوهم في واحد الطبق، ونستمروا بالكمية الباقية ديال الكرات ديال العجين. كنعتذر الصوت ديالي يعني ثقيل كتر. الناس كيقولوا لي الصوت ديالك حزين، أنا ماشي حزينة ما والو الحمد لله، الصوت ديالي هكذا عامل، ودابا واقيلا غيجيني الرواح كملات. هنايا بغيت نشارك معكم واحد الفكرة أيضًا كنعملها أنا فيما كنعمل الرفيسة، كنخلي واحد الكويرات بحال هكدا كنطيبهم كيف ما كتشوفوا كيجيو كيجيو رطبين. هاد التريد هذا كنخليه كنعمل به فحال ساندويتشات ديال الطاكوس أو ساندويتشات ديال ساندويتشات عاديين بحال الخبز ديال الطورتية كيجي غير هو حيت هو رطب، ويعني وكنغتنموا الفرصة كنستغلوا داك العجينة مادام غنعجنوا كناخدوا واحد شوية كنعدلوا به الخبز ديال الطاكوس كيف ما شفتوا هنايا. بالنسبة للرفيسة، نرجعوا للرفيسة ديالنا، غنقطعوا واحد الكمية بحال هاد الطريقة هادي، إلا شفتوا هادوك الدوائر د العجينة كيوليو كبار كنبداو نقطعوا بالجنب، كنقطعوا الكمية اللي غادي تقدنا، غتقد الناس اللي غادي يتعشاو، كنوضعوها في الطبق بحال هكدا. الدجاج ديالنا طاب والمريقة جات خاطرة ولذيذة، والسر هو التوابل اللي ضفنا زايدين، وأيضًا زيت الزيتون اللي ضفناها بكثرة حتى هي كتلذّذ بزاف هاد الطبق هذا، وطبعًا العدس والحلبة بالنسبة للناس اللي ما كياكلوش الحلبة حاولوا تسلقوها من قبل ما تطلعوا واخا كنضيعوا شوية في الفائدة الغذائية ديالها، ولكن أحسن من والو، ما كتحسوش بها تمامًا، وكناكلوها يعني كناخدو منها شوية ديال الفائدة. هنايا في الطبق ضفت كيف ما شفتوا المرق، كنكتروا المرق باش كيتروى داك التريد ما كيبقاش ناشف، وكيف ما شفتوا الدنيا متلجة والبرد، فما كاين ما أحسن من هاد الطبق هذا في هاد الجو ديال البرد مع واحد الكويس ديال أتاي مشحّر. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، كنقول لكم بالصحة والراحة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.